اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مولاي صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی خیر خلق کلہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا هو توکلت وهو رب العرش العظیم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي وتجهروا بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعلى معلوماتك وبارك وسلم اللهم صل على روح سيدنا محمد في أرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون اللهم صل على سيدنا محمد كلما غفر ذكره الغافلون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته صلاة وسلام لا يحصى عددهما ولا يقطع مددهما اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما أحاط بعلمك وأحصاه كتابك صلاة تكون لك يديهم وليك يداهم وآته الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث اللهم المقام المحمود الذي وعدته وزينا ما هو أهله على جميع إخوانه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المنزل المقرب يوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد اللهم توج بالتاج العز والرضا والكرامة اللهم أعطي سيدنا محمد أفضل ما سألك لنفسه وأعطي سيدنا محمد أفضل ما سألك الله أحد من خلقك وأعطي سيدنا محمد أفضل ما أنت مسؤول الله إلى يوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على عبينا سيدنا آدم وأمنا سيداتنا حواء صلاة ملائكتك واتهم من رضوانه تترديهم فرجهم اللهم أفضل ما زجر به أبا وأما أم والديهما اللهم صل على سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وحملة العرش والملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا جبريل سيدنا ميكائيل سيدنا إسرافيل سيدنا عزرائيل وحملة العرش والملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا جبريل سيدنا ميكائيل سيدنا إسرافيل سيدنا عزرائيل وحملة العرش والملائكة المقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد يا ما علمت بالأمة علمت وزيادة ما علمت مدار كلماتك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة موصولة بالمجيد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة الله تنفعتي أبد العبد ولا تبيد اللهم صل على سيدنا محمد صلاتك الذي صليت عليه وسلم على سيدنا محمد سلامك الذي سلمت عليه وزينا ما هو أهله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترضيك ترضى بها عنا وزينا ما هو أهله اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك وسعر حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين عيار خلقك المتقدم
المتقدم من نور ضيائك وصلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك إن صلاة ترضيك ترضي ترضى بها يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد عدد خلقك ورداء نفسك وزينة عرشك مداد كلماتك وعدد ما ذكرك به خلقك فيما مدى وعدد ما هم ذاكروك به فيما بقي في كل سنة وشهر وجمعة ويوم وليلة وساعة من الساعات وشم ونفس وطرفات ولمحات من العبد إلى العبد إلى العبد وآبد الدنيا وآبد الآخرات واكثر من ذلك لا ينقطع ولا ينفد آخر. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك بي. اللهم صل على سيدنا محمد كقدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تقديرنا بها جميع الحاجات وتطهرون بها من جميع السيئات ترفعون بها على الدرجات وتبلغون بها أكثر الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة الرضا ورضا الصحابي رضا الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق النور ورحمة للعالمين ظهور وعدد من مدى من خلقه ومن بقي من صعد منهم من شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد. صلاة الله غاية الله ولا منتهى ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينا من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد على أوراق الزيتون وجميع الثمار. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد على ما كان ما يكون وما أظلم عليه الليل وأدى عليه النهار. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأزواجه ذريته وعلى أنفاس أمته. اللهم بك بركات الصلاة عليه جعلنا بالصلاة عليه من الفائزين ولا حول من الوالدين الشاربين وبسنة وطاعة من العاملين وتحل بيننا وبين يوم القيامة يا رب العالمين. واغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أكرم خلقه وسراج أفقك وفضل قائم بحقك المبعوث بتيسيرك ورفقك صلاة يتوالى وتتكرارها وتدور ركوان أنوارها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل ممدوح بقولك وشافي داعي الاعتصام بحبلك وخاتم أنبيائك ورسولك صلاة تبلغنا بها في الدارين عميم فضلك وكرامة رضوانك ووصلك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أكرم الكرماء من عبادك وأشرف المنادين لطرق رشادك وسراج أقطارك بلادك صلاة الله تفنى ولا تبيد وتبلغنا بها كرامة المجيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الرافع مقام والواجب تعظيمه واحترام صلاة الله تنقطع أبدا ولا تفنى سرمدا ولا تنحصر عددا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما وغفر ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وعلى سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر المطهر وعلى آله وسلم.
اللهم صل على من ختمت به الرسالة وأيدت بالنصر والكوثر والشفاعة اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الحكم والحكمة السراج الوهاج المخصوص بالخلق العظيم وختم الرسل الميراث وعلى آله وصحابه وتبع الصالحين على منهاج القويم عظم اللهم به من هذا نجوم الإسلام مصابيح الظلام المهتدى به في ظلمات ليل الشك الداج صلاة دائمة مستمرة مطلع طعمت في الأبهر الأمواد بطاف بالبيت العتيق من كل فج عميق الحجاج وأفضل الصلاة والتسليم على سيدنا محمد رسوله الكريم وصفوات من العباد وشفيع الخلائق في الميعاد صاحب المقام المحمود والحوض المورود الناهد بعباء الرسالة وتبليغ العام والمخصوص بشرف السعاية في الصلاح الأعظم صلى الله عليه وعلى آله صلاة دائمة مستمرة الدوام يرمل الليالي والأيام فوسيد الأولين والآخرين وافضل الأولين والآخرين علي أفضل صلاة المسلمين وذكر سلام المسلمين وطياب ذكر الذاكرين وافضل صلوات الله وأصل صلوات الله وأجل صلوات الله وأجمل صلوات الله وأكمل صلوات الله وأسباغ صلوات الله وأتم صلوات الله وأجهل صلوات الله وأعظم صلوات الله وزكاة صلوات الله وطياب صلوات الله وأبراغ صلوات الله وزكاة صلوات الله وعنما صلوات الله وأوفى صلوات الله وسنا صلوات الله وعلى صلوات الله وخصال صلوات الله وجمع صلوات الله وعام صلوات الله وأدوام صلوات الله وبقاء صلوات الله وعز صلوات الله ورفع صلوات الله وعظام صلوات الله على أفضل خلق الله وأحسن خلق الله وأجل خلق الله وأكرم خلق الله وجمال خلق الله وكمال خلق الله وأتم خلق الله وأعظم خلق الله عند الله رسول الله ونبي الله وحبيب الله وصفي الله ونزي الله وخليل الله وولي الله ومين الله وخيرة الله من خلق الله ونخبة الله من برية الله وصفوة الله من أنبياء الله وعروة الله واسمة الله